عمو عمو، هذا جاي يحكي وياك، سلم على عمو. عمو. هلا عمو. قل له شلونك عمو؟ شلونك عمو؟ هلا عمو، شلونك؟ الحمد لله. هاي امك. الحمد لله. يا انا قتلتك، يا يمتى قتلتك؟ انا اقول لك نام، ما ليش يقبل ينام. قتلتي؟ ما ليش يقبل ينام. قتلتي؟ وحق محمد جدي. قلت لك يا يقين، إيه، مو كل اصابة سوء، اكو زينة ومو زينة، واكو زين واكو مو زين. تسمعيني؟ اي اسمعك اسمعك. اي، قلت لك اكو زينة واكو مو زينة، واكو زين، مو كلها سوا. صحيح والله، اكو زين واكو مو زين، يعني هي مو كل الناس صحيح سوا، يعني سبحان الله، يعني الله سبحانه وتعالى يعني يقول يعني مكتوب القواعد: كلما تأتون تلقون تصبرون على إنسان لا تعرفون ماذا يريد، لكم عليكم لكم علينا، صح لو لا؟ هاي صحيح، اكو عالم، اكو شباب دزي لي صورك ويشوفها مش شنو. سمعي؟ صحيح. انا اقول لك اكو يدز صوره ومش شنو هناك وراسله على الواتساب، قال لي انا ما تدزي لي هالمبلغ او ما تدزي لي رصيد راح انشر. صارت ويا لجين بنت خالتي، صارت هاي المشكلة صح، بس أنا تلاحقت الموضوع، قلت لها لا تسوين أي شيء بنفسك، صيري قوية وقولي لها شو تريد تسوي سوي، موجود الأمن، قلت لها موجود الأمن الوطني.